السلام عليكم. اليوم في شهوات اسراء رايحين نحضروا مع بعض قلب اللوز او الشاميه كما نعيطوا لها عندنا. لهذا قلب اللوز واش نحتاجو 4 كيلات من السميد، يكون موين او دومي غرو يعني متوسط او نصف غليظ. الا كان شريتي تاع القابصه من الافضل يكون نصف غليظ او غليظ لانه ما هيجي في هذا الوقت هيجي رقيق. هنا انا كيلت بالكاس كما راكم تشوفوا، تحسب المول تاعك، تقدري تكيلي بالكاس او بالفنجان او كاس تاع لاتاي، سا ديبون نتيا واش راكي باغيه الكميه. المهم 4 كيلات من السميد المتوسط او نصف غليظ، زائد كيلة من السكر، نصف كيلة زيت، نصف كيلة حليب، ونصف كيلة ماء زهر، زائد ملعقة صغيرة من الخميرة الكيميائية. نعم نذكر في انا نحضر ونذكر عندنا 4 كيلات من السميد، نضيف لهم كيلة من السكر، نضيف لهم ملعقة الخميرة الكيميائية، نخلطوا هذه المواد الجافة كامل مع بعض. تشوفي هكا نبداو نضيفو في المواد السائلة. نضيفو نصف كيلة ماء زهر، نصف كيلة زيت، ونصف كيلة حليب، ونخلطو الكل. هنا نفضل اني نستعمل اليد، نتاكد انها كامل المقادير جاهزت. نستعملوا فقط الاصابع باش ما تعجنش. هنا من بعد ما خلطت كامل المكونات تاعي واش راح ندير، راح نجيب بلا تاع الفرن اللي كنت دهنته بالزيت ونحط فيه الخليط تاعي كما راكم تشوفوا، ونحاول نسويه كامل على طبقة واحدة. هنا لازم الطبقة ما تكونش رقيقة بزاف، في نفس الوقت ما تكونش خشينة بزاف باش ما تجيش بيضة من الداخل، ما لازمش تكون غليظة. حاول اني ما نضغطش بزاف. كي نكمل ناخذ هكا ملعقه او حاجه نسطح بها كامل السطح تاعي. كي تسطحي كامل السطح تاعك هنايا تبدي تقطعيها على الشكل اللي انت باغيته. راح نقطعها بهذا الشكل. هنا لا لازم نقطعها قبل ما نطيبها باش تحمر لي من الوسط مليح، وباش كي نسقيها بالشربات تكون تشربت لي مليح. هنا في التزيين يبقى على كل وحده وسيده كيفاش تبغي ديري هنا حبه كاوكاو او لوز. هنا انا اخترت كاوكاو ايفيلي، رايحه نرش السطح تاعها هكا بالكاوكاو ايفيلي اللي يكون ني ما يكونش محمص لانه مع الطياب راح يتحمص. طبعا انا عطيتكم الوصفه كما مداري الوصفه العاديه البسيطه. هنا اللي تبغي تضيف في المكونات لداخل الكاوكاو او اي شيء هذا يبقى اختياري. هنا واش رايحه ندير، رايحه نحطها ترتاح في الوقت اللي انا نشعل الفرن يسخن على درجه حراره 180 درجه. هذا الوقت اللي يكون هو الفرن يسخن هذا الخليط تاعي يكون مرتاح شويه. رايحه ندخله للفرن على درجه 180 درجه اي رقم 3. كي نشوف الجوانب تاعي نشوفها نشفت والجوانب تاعي تحمروا وخذوا لون ذهبي، طفي ونشعل عليها من الفوق حتى تحمر كامل. بعد نسقيها بالشربات. ننتقلوا لثاني مرحله الان. للشربات واش نحتاجو 4 كيلات ماء، كيلتين
من السكر، 2 مغارف كبار عسل اي نوعيه اللي تشريه ولا اللي تخدميه في الدار، و2 مغارف كبار ماء الزهر. هنا كي رايحين نديرو، رايحين نجيبو كاسطرول تاعنا نحطو فيها 2 كيلو تاع السكر زائد 4 كيلات تاع الماء. رايحه نخلطهم ناخذ ملعقه ونحطهم على النار. كي نحطهم على النار نخليه فوق النار يسخن، مجرد انه يغلي نبدا نحسب 10 دقائق ونطفي. بعد ما يطفى نضيفوا له الماء زهر والعسل تاعنا ونخلوه يبرد بين ما طيب قلب اللوز تاعي. هنا كي نزعت الشربات تاعي من النار رايحه نضيف لهم 2 مغارف تاع ماء زهر، 2 مغارف تاع عسل. هنا العسل فقط لإضافة اللون، اللي تبغي تستغنى عليه ماهوش ضروري في الوصفة، فقط باش يعطينا اللون الذهبي لقلب اللوز تاعنا. نخلط مليح ونخليها هكا تبرد. في الوقت اللي نخرج قلب اللوز تاعي راح نسقيها بها، هذيك تكون حاميه وهذه بارده. هيا قلب اللوز تاعي حمارت، مجرد اني خرجتها من الفرن نجيب الشربات ونسقيها وهي عاد سخونه. الشربات تكون بردت وهي عاد سخونه ونبداو نسقوها. لازم ضروري انها تكون عاد سخونه باش تتشرب لك مليح هذاك الشربات. هكا كي تحسيها باللي صاي شربت راهي كافيه تخليها تتشرب على الاقل ساعتين ولا، باش تكون شربتها مليح وتعسلت مليح وتقدميها عادي. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، جاتكم سهله خفيفه ظريفه. تجربوها وتذوقوها وتعطوني رايكم في التعليق. الى عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا جيم، شاركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد وكامل الفيديوهات في فيديو اخر ان شاء الله.